إذا بسم الله الرحمن الرحيم، أهلا وسهلا. دونك غندير واحد التمرين ديال ميكانيك حول دراسة الحركة كرة في مجال الثقالة المنتظم، يعني قذيفة. نقراو حل النص والمعطيات ديال هذا التمرين ثم الأسئلة. هذا التمرين مقتطف من امتحانات الوطنية. دراسة حركة كرة في مجال الثقالة المنتظم. تعد البطولة لكأس العالم من أبرز المنافسات الرياضية التي يقيمها الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا. يهدف هذا الجزء إلى دراسة حركة الكرة قدم في مجال الثقالة المنتظم. خلال مباراة في كرة القدم سدد أحد اللاعبين ضربة حرة مباشرة انطلاقا من نقطة أو قصد تسجيل الهدف دون أن تصطدم الكرة خلال مسارها بجدار مكون من بعض اللاعبي فريق الخصم. توجد النقطة أو على مسافة L من خط المرمى وعلى مسافة D من جدار D ارتفاع أقصى HM. الشكل واحد، يعني عندنا الشكل فيه مسار كرة. المعطيات: نهمل تأثير الهواء وأبعاد كرة أمام جميع المسافة، يعني من خلال من غادي نجردوا القوى المطبقة على الكرة، يعني تأثير الهواء غادي نهملو. ثم نأخذ شدة الثقالة جي كتساوي 10 متر فوا سكون موان 2. ثم ال إيكال 20 متر. اش ام إيكال 2.2 متر. دي كتساوي 9.2 متر. عند اللحظة تي كتساوي 0 أرسل اللاعب كرة من نقطة أو بسرعة بدئية في 0 تكون الزاوية ألفا كتساوي 32 درجة. دونك في 0 هي السرعة البدئية، كتكون لنا واحد الزاوية 32 درجة مع الخط الأفقي ومنظمها في 0 كيساوي 16 متر فوا سكون موان 1. ندرس حركة كرة في معلم أرضي متعامد ممنظم أو إي جي، نعتبره غاليليا. دونك غادي نمشيو للأسئلة. السؤال الأول ماذا يقول؟ بتطبيق قانون الثاني لنيوتن أثبت المعادلتين الزمنيتين إكس دو تي و إيكغيك دو تي لحركة الكرية. دونك غادي نرسمو الشكل، هاك. دونك هذا محور إكس وهذا محور إيكغيك، فوالا. هذا مسار ديال الكرية، غناخدو كرية في هاد المسار. وهنا كاينه كما قالنا في 0 كتشكل لنا واحد الفا. السؤال الأول ماذا يقول؟ قالك تطبيق قانون ثاني لنيوتن أثبت معادلتين الزمنيتين إكس دو تي و إيكغيك دو تي لحركة الكرية. أول حاجة جرد قوة، نجردو القوة ثم نطبقو قانون ثاني لنيوتن. نجردو القوة، إذا قلنا أن الكرة خاضعة إلى وزنها فقط، و أما تأثير الهواء فهملناه، يعني نهمل تأثير الهواء. دونك إلى وزنها فقط يعني بي، هكذا كيفاش كتمثل. دونك غادي تساعدنا الشكل، كيساعدنا بإيجاد يعني المعادلتين الزمنيتين إكس دو تي و إيكغيك دو تي. دونك حسب أو جرد قوى المطبقة على الكرة شنو هي؟ اللي هي بي فقط. وزن كرة بتطبيق قانون ثاني لنيوتن. ماذا يقول القانون الثاني لنيوتن؟ مجموع القوى الخارجية كتساوي الكتلة في اتجاه التسارع. شحال عندنا من قوى؟ عندنا قوة وحدة، دونك غنديرو بي كتساوي ام و ا جي. دونك حنا غنطبقو تاني القانون تاني نيوتن، ولكن وصلنا ان القوة هي خاضعة لوزنها، كرية خاضعة لوزنها فقط. دونك خاصنا نسقطو هاد العلاقة على محور اكس وعلى محور إيكغيك. دونك نسقط العلاقة على محورين او اكس و او إيكغيك. دونك غادي نحلو واحد اللامة. شنو هي بي؟ بي هي ام فوا جي، هي ام فوا جي. غنكملو هنا عفوا، هي ام فوا جي اللي كتساوي هي ام ا جي.
غتمشي واحد الام مع هاد الام، غتبقى لنا هي جي كتساوي ا جي. دونك خصنا نسقطو ا جي، يعني هي ا اكس على محور اكس، و ا ايكغيك على محور ايكغيك على محور ا ايج كتساوي جي. جي كيفاش دايره عندنا حنا في الشكل؟ دائما جي كتكون هكذا، ها جي. دونك غنسقطو جي اللي هي ا جي على محور اكس. دونك الا جينا نسقطو فهي عموديه، دونك اسقاط ديالها هو كيساوي زيرو. غنسقطو ا جي على محور ايكغيك، ايكغيك طالع فوق و ا جي هابطه لتحت، دونك غتكون هي موان جي، يعني عكس المنحى. نحيدو هادي موان ا جي، فوالا. دونك غادي نجبدو في، هادي جبدنا ا جي، دابا غنجبدو في اكس. شنو هو في اكس؟ هادي في جي و في ايكغيك. في اكس هي ا جي دو تي بليس في زيرو، اللي هي ا جي قلنا هي زيرو سقطناها، دونك تبقى هي ا اكس. نعاودو نكتب هي ا اكس دو تي زائد في زيرو. ا اكس شحال صناها؟ اللي هي زيرو بليس في زيرو. شنا هي في زيرو؟ خاصنا حتى هي نجبدوه. في زيرو حنا عاد ما عطاونا، في زيرو عطاونا ان ما بين هاد المحور اكس كاينه واحد الزاويه الفا، دونك غادي نستعملو كوسينيس الفا. دونك عندنا المحاذي على المقابل، فهمتيني؟ عندنا المحاذي على المحاذي على الوتر اللي هو كوسينيس. دونك هي في زيرو شنو هي؟ كملونا، هي في زيرو كوس الفا. غنمشيو لفي ايكغيك. في ايكغيك شنو هي؟ هي ا ايكغيك دو تي زائد في زيرو اللي كتساوي ا ايكغيك شنو هي موان جي تي زائد في زيرو. وشنو هي في زيرو؟ غادي نسقطو تاني في زيرو على محور ايكغيك، وتكون واحد الزاويه الفا هنا. دونك المقابل على الوتر، ما هو المقابل على الوتر؟ هو السينيس الفا. دونك غادي نجيو غنديرو موان جي تي، غنعوضو في زيرو هي في زيرو سينيس الفا. دونك حنا جبدنا في اكس و في ايكغيك. باش نجبدو في اكس و في ايكغيك غادي نجبدو اكس دو تي و ايكغيك دو تي. نحلو حلامه كيف الطريقه تشتغل بهذا الشكل. تجرد القوى، طبق قانون نيوتن، تسقط العلاقه، ثم السرعه، ثم معادله الحركه. اكس دو تي ايكغيك دو تي اش كيساوي اكس دو تي؟ اكس دو تي قلنا ان صلنا ان ا اكس كتساوي زيرو، دونك غتبقى لنا هي في زيرو كوس الفا فوا تي. وهنا غطينا هي ان دومي موان جي في زيرو سينيس الفا دو تي زائد في زيرو. ولكن كنربطوه مع الزمن، تي او كاري بليس هنا سينيس الفا في تي وفي زيرو. غنحيدو هاد في زيرو، حنا عوضنا في زيرو هي دونك هي هادي. دونك هادي هي معادلة الحركة، هما اللي باغيين، هي هادي معادلة الحركة. السؤال الثاني قالك استنتج معادلة مسار حركة كرة في معلم او اي جي. دونك باش نجبدو معادلة مسار الحركة الكرية في معلم او اي جي، دونك خاصنا نقصيو الزمان في المعادلة الأولى. نقصيو الزمن هنا في المعادلة الأولى، وداك الزمن اللي غنقصيوه اللي غادي نعزلو التي، غنديو هادشي كامل اكس، وهاد تي غنعوضو فيما تبان هنا التي نعوضو بها بهاد التعبير. دونك غادي نجبدو معادلة المسار الكرية. دونك نقصي الزمن تي
في المعادلة إكس دو تي. غنحل واحد اللامة تي، أنا غادي نعزلها. شوف تي كتساوي هي إكس على في زيرو كوس ألفا. تي كتساوي هي إكس على في زيرو كوس ألفا. وغادي نجيو لإيكغيك دو تي، غنعوضو فين ما تبان شي تي هنا، غنعوضو بهاد التعبير. عطينا هي موان جي سيغ دو فوا جي فوا إكس على في زيرو كوس ألفا أو كاري بليس في زيرو سينيس ألفا تي، غنعوضوها تا هي ب إكس على في زيرو كوس ألفا. دابا كاين واحد الفي زيرو هنا، غتمشي لنا مع هاد الفي زيرو ياك. دونك هاد هي إيكغيك كتساوي هي موان جي إكس أو كاري، غنفرقو هاد أو كاري على كلشي، أو كاري على في زيرو أو كاري كوس أو كاري ديال ألفا بليس عندك سينيس ألفا على كوسينيس ألفا في إكس. شنا هي سينيس ألفا على كوسينيس ألفا؟ هي طونجور، هي طونجور. دونك هي موان جي إكس أو كاري في زيرو أو كاري كوس أو كاري ألفا بليس طونجورت ديال إكس. وهذه هي معادلة مسار الكرة في المعلم أو إي جي. قالك تحقق من المرور كرة فوق الجدار. دونك عندنا نجد أن النقطة، عندنا واحد النقطة أو على مسافة دي، والجدار اللي عنده ارتفاع اش ام. دونك عندنا هي إكس كتساوي لنا اللي هي دي اللي كتساوي لنا هي 9.2 متر. دونك عندنا خصنا نكتبو النقطة أو على مسافة دي. دونك أنا نجبدها في الشكل ها أو، كاين واحد المسافة هنا دي، دونك واحد الجدار. دونك حنا عندنا المسافة، المهم هاد المسافة هي دي. علاش؟ على محور إكس. دونك نعوضو إكس اللي بحال هكا نقولو إكس كيساوي هو دي اللي كتساوي هاديك المسافة اللي هي 9.2 متر. دونك غادي نعوضو إكس ما تبان شي إكس هاد المعادلة، ونعوضوها ونشوفو هل الكرة ستصطدم بالجدار أم لم تصطدم أو تمر فوق الجدار. ولكن باش غنقارنو مع اش ام اللي هو ارتفاع ديال الارتفاع الأقصى من الجدار. دونك مسافة دي، دونك غادي نجيو نديرو النقطة على مسافة دي اللي هي إكس اللي كتساوي دي اللي كتساوي 9.2 متر. دونك غادي نجيو المعادلة إيكغيك كتساوي لنا هي موان 10 سيغ في زيرو عطاتنا هي 16 أو كاري كوسينيس أو كاري ديالاش غنشوفو 32 درجة بليس طونجورت ديالاش طونجورت ديال 32 درجة فوا هنا ما ضربناش ب9.8 أو كاري جوج، وهنا غنضربو في 9.8 جوج عفوا جوج. دونك خصنا نحسبو، دونك غادي نحسبو إكغيك. دونك غنديرو سيدي موان 10 فوا 3,2 على بويسونس 2 سيغ جوج فوا 16 أو كاري فوا كوسينيس ديالاش 32 تا هو أو كاري. وخاصنا الكاليكاتر تكون بروغرام ديالها، تكون ديال البروغرام ديالها يكون مبرمج على الدوغري ما يكونش على الراديان. دونك هنا غلطنا 9 بليس طونجورت ديال
32 فوا 9,2 إيكال عطاتنا هي 3.45 متر. دونك غادي نقارنوهم مع اش، وعندنا اش ان لدينا اش ام كتساوي اش ام كتساوي اش ام. نشوفو في المعطيات في التمرين كتساوي لنا سيدي اش ام كتساوي لنا 2.2 متر. دونك اش ام كتساوي لنا 2.2 متر. دونك كيبان لنا ان ايكغيك كبر من اش ام. دونك الكرة فين غتمر؟ الكرة غتمر فوق، بما ان دي اكبر من اش ام فان الكرة تمر فوق الجدار. دونك حنا جاوبنا على السؤال. دونك حساب قيمة في. دونك شنو هي في؟ هو المنظم ديال في اكس او كاري زائد في ايكغيك او كاري. دونك غادي نشوفو المعادلة، يعني هي في اكس اش كتساوي؟ هي في زيرو كوس الفا، واللي هي ساهلة دابا الحساب، هي 16 فوا كوسينيس ديال 32 واللي كتساوي شحال؟ دونك غادي نديرو كالكيلاتريس. دونك غنديرو كالكيلاتريس 16 فوا كوسينيس ديال 32 هي 13 متر سكوند موان زيرو. في إيكغيك شنو هي؟ في إيكغيك كنا شناها هي موان جي تي بليس في زيرو سينيس ألفا. دونك عندنا المشكل فاش؟ تي. دونك عندنا مشكل في التي، يعني غادي نتفاجئو المعادلة ديال إكس كتساوي اللي هي في زيرو كوس ألفا تي. هذا يكافئ أن تي كتساوي هي إكس على في زيرو كوس ألفا. دونك حنا تبان ليا تي غادي نعوضها دونك في إيكغيك. دونك غادي نمشيو نعوضوه هنا في تي. إيكغيك كتساوي أو في إيكغيك عفوا كتساوي هي موان جي إكس في زيرو كوس ألفا بليس في زيرو سينيس ألفا. دونك غنعوضو هي موان 10 لا إكس. شنو هو إكس؟ غنديرو إل إكس إل. شنو هو إكس إل؟ عندنا هو فوا 20 متر. في زيرو هي 16 كوس 32 بليس 16 سينيس ديال 32. دونك غادي نحسبو كالكيلاتريس. دونك غنحسبو بكالكيلاتريس. عندك اسيدي لك موان 10 فوا 20 سور 16 فوا كوسينيس 32 ياك بليس 16 فوا سينيس ديال 32 عطاتنا ناقص 6.26 متر سكوند موان زيرو. هادي في إيكغيك. أو غادي نجيو نعوضو هنا، إذن في كتساوي هي راسين ديال 13.56 أو كاغي بليس ناقص 6.26 أو كاري. فوالا. ثم غنحسبو السرعة ديال هاد ديال الكرية. الراسينغ ها هو 13.56 أو كاري بليس فتحو على القوس موان 26 أو كاري. دونك عطينا هي عطاتنا 14.93 هي 14.93 متر سكوند موان زيرو، واللي هي تقريبا نقولو 15 متر سكوند موان زيرو، المهم تقريبا. دونك هذا هو السؤال الأخير ديال هاد الفيديو.
شكرا. واللي عنده شي تعليق ولا عنده شي مشكل ممكن يحط تعليق. مرحبا بالجميع على الجواب كيفاش تحط السؤال الرابع.